السلام عليكم، كيف حالكم؟ إن شاء الله بخير. معكم مشاعل من قناة مشاعل باشن للخياطة والتصميم. اليوم راح أشرح لكم طريقة عمل تنورة بكمر نص مطاط. طريقة سهلة جدا. هذه المقاسات اللي تحتاجونها قدامكم. احنا نحتاج فازلين مقوى اللي هو يجي عشان اللي يثبت الكمر. واحنا عندنا قطعة الكمر الأمامي والكمر الخلفي والتنورة الجزء العلوي منها والجزء السفلي اللي هو الكشكشة. الأطوال تختلف، تبغين التنورة قصيرة، تبغينها طويلة، تبغين الكشكشة تكون مرتفعة أو نازلة، راجع لك. فاحنا عندنا هذه المقاسات تختلف من شخص للآخر. أهم شيء يكون عرض محيط الخصر في 2 زائد 5 سنتي. عندنا قطعتين أمام وخلف للتنورة العلوية وقطعتين أمام وخلف للكشكشة السفلية. كذلك الكاميرا عندي 2 أمام وخلف، وعندي قطعة واحدة من المقوى من الفازلين المقوي. نقص الآن القطع كلها. يفضل تقصين في مرة واحدة عشان تختصرين على نفسك الوقت. نقص المطاط حيكون لنا تقريبا نفس مقاس الخصر، ناقص 5 سنتي تقريبا. يعني تبغى توسعينه زيادة مو مشكلة، لكن الأهم مهم إنه يكون ماسك على الخصر. عند الكواية نحط الجهة اللامعة من الفازلين على ظهر الكمر الأمامي. نطبقهم، يعني هذا الفازلين لامعة منه على ظهر الكمر الأمامي، ونثنيها ونكويها بالبخار بقوة، بعدين نثنيها مرة ثانية ونكويها عشان يعطينا يعني يكون الكمر واقف شوي وثابت. بعدها الخلفي نفس الشيء، نثنيه ونكويه، بعدين نثبتهم مع بعض. الجوانب حقة الكمرين نثبتهم مع بعض من الجنبين، يعطينا حلقة زي الدائرة كذا، عشان بعدين نثبتها في التنورة. أنا ما ثبتته هنا في التصوير الفيديو، بعدين رحت ثبتته عشان هنا أنا بشرح لكم كيف إنه الأمامي إحنا نكرمش الأمام ونثبته في الكمر. نكرمش التنورة من الأمام، نسوي لها الخياطة هذه حقت الزم ونثبته في الكمر الأمامي، لأنه عندنا مقاس الكمر الأمامي صغير مرة، يعني مقاس الخصر الأساسي. يعني مثل ما تشوفون كرمشناه وبعدين ثبتنا الجنب في الجنب. الأمامي حيكون عندي أصلا مزموم على مقاس الكمر الأمامي، الجهة الأمامية. وعندي الخلف كبير، احنا نثبته على الكمر الخلف مفروض، لأنه هو نفس المقاس حقه. الأمامي بعد الزم نخليه بالضبط نفس مقاس الكمر الأمامي، ونثبتهم جميع داير مدار، ونترك فتحة عشان فتحتين عشان ندخل المطاط فيها. ثبتنا الكمر كله وتركنا جهة الجهة الجوانب مفتوحة فيها فتحة تكفي ندخل منها المطاط، نثبته في مشبك ملابس وندخله. ضروري وإحنا ندخل المطاط في داخل الجيب حق المطاط ننتبه أنه ما يدخل كل المطاط، لأنه لو دخل كل المطاط ما نقدر نثبت الجوانب فيه وما راح يعطينا الكرمشة، فبنضطر نعيد العملية من أول وجديد. فإحنا نسحب شوي، يعني إحنا ندخل المطاط ونسحب نسحب نسحب لحد ما يعطينا الكرمشة المطلوبة. وإذا وصلنا للنهاية نثبتها في دبابيس عشان ما يتغير مكان المطاط معنا، ونثبته في الماكينة. وضروري إننا نثبته زين قبل ما نروح للماكينة، لأنه في أي لحظة ممكن إنه يضيع داخل البوكيت هو. فإحنا نبغى نفس الكرمشة هذه تكون محافظة على شكلها، وثبت بالضبط المطاط على الجوانب في كل جنب منها. هذه اللي احنا خليناها تحت، ونثبت على الجوانب المطاط، نثبت المطاط في نفس خط الجنب عشان ما يتحرك معنا. بعد ما جهز عندنا الجزء العلوي من التنورة مع الكاميرا وكل شيء، ننتقل للجزء السفلي أو الكشكش السفلية. نثبت خط الجنب بخط الجنب، ونمشي بالماكينة على أوسع غرزة من الأعلى لقطعة الكشكشة السفلية عشان نسحبها ويطلع معنا الزم. الآن نثبت الجوانب لكل من الكشكشة والتنورة مع بعض، نشبك الجنبين مع بعض، وبعدين نقسمها إلى أجزاء. يعني نقسم التنورة مثلا إلى 4 أجزاء، التنورة العلوية، ونقسم التنورة السفلية إلى 4 أجزاء. أنا أثنيها كذا وتتقسم معي، أثبت على كل ثانية دبوس وأرجع أثبتهم مع بعض. ليه أسوي الطريقة هذه؟ الطريقة هذه تسهل علي الزم. يعني أنا عندي التنورة العلوية العلوية مثلا 14 سنتي، راح تاخذ معها 25 أو مثلا 30 سنتي من التنورة السفلية، فأثبتهم مع بعض بدبوس وأسحب أسحب أسحب في الزم، فيطلع لي نفس المقدار من الكشكشة. راح تتكرر نفسها مرة ورا مرة ورا مرة، لأنه هذا الشيء كان يعني
من أكثر الأشياء صعوبة عندي إني أضبط الكشكشة، قاعدة أعيد وأزيد وأشوف المكان وأسحب من هنا ومن هنا. لكن لما صرت أقسم المكان الكشكشة على أقسام معينة لكل قطعة لكل منطقة في التنورة، فهذا الشيء سهلها. والآن نثبتها وبعدين نثني التنورة من تحت عشان ننظفها. قماش خفيف هنا أنا ثنيتها 1 سنتي ورجعت ثنيت 1 سنتي، فبيطلع لي من تحت صغيرة ما هي كبيرة. في حاجة نسيت أذكرها، إنه المطاط لما نخلص منه نثبته في النص، نمشي عليه في الماكينة عشان يعطينا الكرمشة تكون ثابتة في مكانها ما تتحرك، نمطه ونكرمشه. وهذه النتيجة النهائية للتنورة. بروجكت جدا ممتع ونتيجة حبيتها كثير، سهلة، جميلة باللبس. انكم استفدتوا استمتعتوا بهذا الفيديو. اكتبوا لي في التعليقات تحت لو تحبين شيء جديد، ولا تنسوني من الشير واللايك والسبسكرايب. دمتم بود، وإن شاء الله أشوفكم في فيديو قادم.